في سنة 1965 ناض واحد الفرنسي سميتو جورج فيغون، وهو من صحاب السوابق وخريجي سجون فرنسا، وبدا كيتوغل داخل الوسط الفني الفرنسي، يعني المقاهي الكباريات والاماكن اللي كيعمروها الفنانين، وقدم راسو للممثلين وكتاب السيناريو وغيرهم بانه منتج، وبدا كيبين الفلوس قدامهم ويخلص عليهم ببذخ، وصرح لهم بالرغبه ديالو باش يستثمر في انتاج فيلم سينمائي، وخصو اللي يقنعوا بشي فيلم مهم وسيناريو مطرطق باش يشوف شي مخرج واعر. المهم صاحبنا جورج مع الايام دار بلاصتو مع ممثلين وممثلات وكتاب سيناريو ومخرجين، وفي ذاك البار كانوا كيجلسوا ايضا حتى الصحفيين اللي كانوا كيديروا لقاءات مع الفنانين، ومن جملتهم صحفي سميتو فيليب بيرنيي. بيرنيي هذا من اعز اصدقاء المهدي بن بركه، واللي كان كيساعد المهدي في نشر واذاعه الاخبار اللي كيكلفوا بها وكيبغيها تشهر. فيرنيي ملي تعرف على المنتج فيغون اقترح عليه باش ينتج فيلم على الاستعمار والحركه التحرريه، وقال ليه راه عندي علاقه مع زعيم سميتو بن بركه ونقدر انا نعرفك به ويظهر عندك في الفيلم ويعطيك معطيات وحقائق واقعيه. ويلاقينا ايضا مع زعماء الحركه التحرريه ويطلع فيلم واعر. جورج دار راسو اقتنع بالفكره ودخل مع الصحفي صاحب بن بركه في التفاصيل ديال شكون يكتب لنا السيناريو وشكون يخرج لنا هذا الفيلم. والصحفي بيرنيي محمس وكيقترح من نيته اسماء على المنتج. المهم من خلال هذا الشيء خصنا نعرفوا ان بن بركه في هذا الوقت كان معين رئيس اللجنه التنظيميه لمؤتمر القارات الثلاث اللي كان غادي ينعقد في كوبا بالعاصمه هافانا في يناير 1966 تحت اشراف فيديل كاسترو عدو امريكا الاول شخصيا، واللي غادي يحضروا له اكثر من 612 تمثيليه و87 منظمه و47 صحفي. الغريب في الامر ان بن بركه هو اللي كان صاحب فكره انجاز الفيلم باش يتعرض في افتتاح مؤتمر هافانا للقارات الثلاث، وقالها للصحفي الفرنسي بيرني. فالسؤال الكبير هنا اللي كيتطرح، شكون اللي خلى هذه المعلومه تخرج وتوصل للناس اللي باغيين يخطفوه ويستغلوها؟ علما ان الصحفي فيليب بيرني صاحب بن بركه بزاف وما يقدرش يبيعه، وعلما ان بن بركه كيعيش في مصر وكيمشي للجزائر ملي كيخصوه الفلوس، والمغرب انذاك ما يقدرش يتجسس عليه في هاد الدولتين بالضبط اللي ماشي في علاقه جيده معهم، وحتى امكانياته ما كانتش كبيره بزاف. وحتى ملي كيمشي المهدي لاوروبا فكيديرها هو حاضي راسو احيانا متنكر وما كيشاركش الهضره مع من كان ومع من والاه. فهنا يمكن لينا نقدروا مدى العوريه ديال اللي يقدر يجيب ادق اسرار المهدي، واكيد ماشي المغرب اللي امكانياته وعلاقته كانت على قد حالها، واللي متمكنين وكيعرفوا حتى باش كيتعشى الواحد ووقتاش كينعس راه معروفين. المهم بيرنيي غادي يمشي يدي المنتج فيغون القاهره ويعرفوا على بن بركه اللي رحب به، واشترط باش يكون عنوان الفيلم باستا، الكلمه اللي كتعني باللغه العربيه كفى وبالدارجه ديالنا بركه. وهذا العنوان ما اختاروش بن بركه غير هكاك، لكن حيت فيديل كاسترو في الحرب ديالو ضد امريكا الامبرياليه دائما كيقول في الخطب ديالو اللي كيشتمها فيها كيقول الميريكان باستا، وبن بركه بغى يجامل فيديل كاسترو، خصوصا المؤتمر التاسيسي ديال القارات الثلاث غادي يكون في عاصمه كوبا يعني عند كاسترو، وبغى يبدا المؤتمر بخطاب كاسترو وقوله باستا ويطلق ليه فيلم باستا قبل ما يبدا النقاش حول الامبرياليه باش يحمس المؤتمرين ويتخذوا قرارات شجاعه. يعني بن بركه بغى يدير بالدارجه ديالنا داكشي اللي كنسميوه حنا خدمه نقيه، ويعجب الناس اللي تايقين فيه ويعزز مكانته في السياسه العالميه وعند القطب الاشتراكي الشيوعي. من بعد المنتج الفرنسي جورج غادي يتفق مع المهدي على لقاء لامضاء عقد الفيلم بعد ايام في سويسرا، ويرجع هو والصحفي بيرني يحضروا الامور النهائيه ويتفقوا مع مخرج مقتدر والناس اللي غادي يخدموا معاه في الفيلم في باريس. وفعلا بعد ايام مشى فيغون لجنيف في سويسرا وامضى العقد مع بن بركه، وخبروا بانه اتفق مع المخرج والناس الاخرين اللي غادي يشتغلوا في الفيلم، وحددوا تاريخ 27 اكتوبر 1965 على الساعه 12 زوالا كموعد للقاء باش يتعرف بن بركه على المخرج جورج فرونجي، وهو مخرج اسمه مشهور ذاك الوقت، ويدخلوا في تفاصيل بدء تصوير الفيلم ويدققوا في القصه ديالو. في ذاك النهار بالضبط اللي اتفقوا يتلاقاو فيه وفي الوقت المحدد كان جورج مع بيرني والمخرج فرونجي كيتسناو بن بركه في مقهى ليب بباريس مكان الاتفاق في الموعد، وكان شرطيان فرنسيان يعملان في الدائره اللي تابعه لنفوذها مكان اللقاء، وهما لويس شوشون والمساعد ديالو فواتو في سياره الشرطه الفرنسيه من نوع بيجو 403. الوقت اللي بن بركه تلاقى مع طالب في التاريخ سميتو التهامي الازموري وخبروه بانه بصدد اعداد فيلم حول حركه التحرر في العالم واستقلال الدول، وبانه محتاج مساعدته في التوثيق وضبط الاحداث التاريخيه. هو مشى مع الازموري لمكان الموعد المضروب،
ويلا قربوا المقهاليب مكان موعد اللقاء ووقفوا عليهم الشرطيان سوشون وفواتو. بعد التحيه البوليس قدموا لهم راسهم وسوشون طلب من بركه اوراق الهويه ديالو. بن بركه طلب من الشرطيان يوريوه البطائق ديالهم ايضا باش يتاكد من وظيفتهم، الشيء اللي داروه في الحين وبلا تردد. وبن بركه استجب لطلبهم ومكنهم من الباسبور ديالو. شافوا الشرطي سوشون وردوا ليه وطلب منه يرافقهم، وهنا نادى سوشون بالسيد الرئيس. يعني هاد الناس عارفين بن بركه كيترأس لجنه الاعداد لمؤتمر القاره الثلاث. قال له سوشون بالحرف: السيد الرئيس عندكم لقاء مع شخصيه مهمه يوم غد. لكن فجأة اللقاء تقرر باش يكون اليوم وحنا هنا حفاظا على امنك وباش نرافقوك للقاء الشخصيه المهمه. وطلبوا من تهامي الازموري اللي كان مع المهدي باش يمشي بحاله. بن بركه زاد طمأن اكثر فاش سمع هذا الكلام، لانه كان بالفعل عنده لا غد ليه لقاء مهم مع شخصيه مهمه بزاف، وماشي اي شخصيه، حيت كان عنده لقاء سري مع الجنرال ديغول رئيس فرنسا شخصيا. وهنا كيتطرح واحد السؤال كبير بزاف. المهدي اللي كان كيضل ينتقد فرنسا وكيوصف الحكومه في المغرب بالادناب ديالها وبالاستعمار الجديد وكيطلب من الجماهير تور ضدهم وتطردهم، كان اكتشفوا بعد الاختفاء ديالو انه كان كيلتقي برئيس فرنسا المستعمره شخصيا الجنرال دوغول وفي السر. الشيء اللي اكدوه خوه عبد القادر بعد الاختفاء ديالو، وهذا الشيء كيزيد ياكد ان المبادئ ديال المهدي كتغير لخدمه المصلحه الشخصيه ديالو. Je note dans votre livre qu'en 1965, vous rencontrez Mehdi Ben Barka, qui est le principal opposant marocain, et il se passe quelque chose de quand même assez important parce que Mehdi Ben Barka se pose le problème de sa sécurité lorsqu'il est en Suisse. Oui, donc il s'occupait entre autres au ce moment-là de l'organisation de la tricontinentale également, dans lequel il joue un rôle important. Et donc, effectivement, il séjournait très souvent en Suisse, où sa protection était assurée par des militants espagnols, sa protection rapprochée était assurée par des militants espagnols. Et donc, je le rencontre, il me contacté, je le rencontre, pourrait voir les possibilités que cette protection rapprochée pourrait, si ça pouvait pas être des Suisses qui l'assuraient, ce qui aurait été plus logique et normal, on était encore au temps de Franco. Donc je parle avec lui et en disant bien que c'est pas une chose très facile parce que la Suisse, deux siècles de paix ne forment pas les gens à faire de la protection rapprochée. Et effectivement, je lui pose à ce moment-là, mais pourquoi cette inquiétude en Suisse? Est-ce que la menace principale n'est pas en France ou ailleurs? Et là, il me répond en France, non, parce que j'ai la protection de De Gaulle. Les protections qu'il avait, mais on a vu que les services de Barbouze et les services autres, eh bien, ont dépassé la protection de De Gaulle. Et malheureusement, il en est mort. والسؤال الثاني هو شكون اللي يقدر يسرب الخبر ديال اللقاء ديال بن بركه مع الرئيس ديغول والامر سري للغايه. وهنا يمكن لينا نعرفوا شكون، واكيد ماشي المخابرات المغربيه، لان ذاك المستوى اكبر شويه منها في ذاك الوقت، وذاك المستوى ما تقدر تلعب فيه غير المخابرات الامريكيه والمخابرات الفرنسيه. اذا بلا شك وحده منهم كان عندها يد في هذا الشيء. قلت فبلا تردد المهدي رافقهم، وهما كيوصلوا للسياره كيطلعوا معاهم جوج ديال الناس. واحد سبق لبن بركه تعرف عليه في مطار اورلي، كان دائما كيعرض عليه الا كان محتاج شي مساعده، واكيد خدام في الاستخبارات الفرنسيه ومعين في شرطه المطار سميتو لوبيز. والاخر ما عرفوش المهدي، لكن ماشي مهم حيت بن بركه كان مطمئن في الرحله ديالو معاهم، واخا شدوا به الطريق خارج باريس وساكتين ما كيتكلموش، لكن عاده هكا كتكون المهام الرسميه العليا اللي كتطلب الكتمان. فبن بركه كان شبه متيقن باللي غاديين به للقاء ديغول، اللي ولا حتى هو غضبان من الامبرياليه الامريكيه وبعد على سياسه امريكا، ولا كينتقدها، ولا كيهمو ينسق مع بن بركه ويعرف اكثر على برنامج مؤتمر القارات الثلاث والدول اللي غادا تنخرط فيه باش يكون ليه تموقع وعلاقه مع ديك الدول والمنظمات المعنيه. نذكروا بان هذا المؤتمر كان مديور ضد امريكا باش تعرفوا الدور ديال امريكا وعلاقتها بمقتل بن بركه. مشات السياره بالمهدي حتى وصلت لمنطقه فونتني لوفيكونت، ووقفات امام منزل جورج بوش سيش، واللي عنده منزل على شكل فيلا معزوله وكالم. وفي هذا الوقت صاحب المنزل اللي كان حتى هو من الرعاع واصحاب السوابق اللي مدوزين الحبس استقبل بن بركه اللي ما عارف عليه والو بكل احترام، وطلب منه يتفضل داخل المنزل. وداك الشيء اللي دار بن بركه هو كيظن غادي يلتقي بالجنرال ديغول في السر كيف العاده. في الوقت اللي البوليس اللي وصلوا المهدي في السياره رجعوا كلهم بحالهم وخلاو المهدي بوحده مع صاحب السوابق جورج بوش سيش. حتى لهنا وحنا كنتكلموا على وقائع
ثابته. من بعد غادي يتخلطوا العرارم وتولي غير الحكايات وشي يشرق وشي يغرب، وحتى جهه ما تقنعك ولا تثبت لك الادعاءات ديالها، وحقيقه بالبركه غادي تضيع بين الناس. واللي عنده شي حساب مع شي جهه يشكك الناس فيها. شي غادي يقول فاش بقى مع بن بركه مود الدار جورج طال انتظار بن بركه لديكور وزعف وبغى يخرج من الدار الصحه. جورج اللي صحيح عليه منعه، وملي رفض ضربوه بحديده لعنقوه. هو ديجا فايت وقعت ليه حادثه ومضروب فيه في المغرب، والفقرات دعنقو غير مسلكين، وملي ضربوا عليهم جابوا كاو بلا ما يقصد. روايه اخرى كتقول لا راه جورج ضربوه تعمد باش يقتلوه قبل ما يوصل افقير لفرنسا، حيت هكاك وصاه وزير الداخليه، لانه كان خصو في الخطه يهربوا للمغرب مخدر، وافقير خافوا لا يتصالح مع الملك ويطلب من الملك يبعدو، والملك يجبر بخاطر بن بركه ويضحي بافقير، فاللهم يصفيها ليه قبل. جورج فيكون المنتج لا تعقلوا عليه قال المحامي ديالو لو مارشون قبل ما ينتحر باللي افقير جاب الليل وهز خنجر وبدا كيعذب بن بركه حتى قتلو. وهذا المحامي لو مارشون حتى هو مشبوه باللي داخل في اللعبه وكيغطي على المجرمين اللي كيجندهم لخدمه المخابرات، وما يمكنش يكون كلامه محل ثقه. الجنرال دوغول اللي كان في فتره الانتخابات الرئاسيه وخاف يسقط على فضيحه قتل بن بركه في بلادو بمشاركه البوليس الفرنسي اللي تابع ليه يحسره، رمى التهمه على المغرب، وطبيعي يديرها خوفا من الناخبين لا يحملوه المسؤوليه ويقولوا له انت القتيله نايضه في فرنسا وبوليسك ومخابراتك مشاركين فيها وانت ما جايب للدنيا اخبار وباغي مازال تزيد ترأس فرنسا مره اخرى بوجهك احمر. سير الله يعاوننا ويعاونك. وهكذا بدات كتكثر الاشاعات على مقتل بن بركه وفين تدفن. لكن اللي خص الكل يعرفوا من قراءه الاحداث والوثائق هي الحقائق التاليه. اولا ان السيد ديال بن بركه لفرنسا والخطف ديالو قاموا به وشاركوا فيه شي 8 ديال الاشخاص كلهم فرنسيي الجنسيه والاصل، واخا تذكر اسم الشتوكي او العربي التونسي كعميل مغربي للكاب واحد، فهاد السيد ما بانش في الصوره ولا في التحقيقات وما كان حتى دور عنده لا في عمليه الخطف ولا القتل. ثانيا ان الناس اللي قاموا بعمل خطف بن بركه ناس من الشرطه الفرنسيه وسياره الشرطه الفرنسيه اللي نقلت بن بركه لمكان القتل، ومعهم عامل المخابرات الفرنسيه اسمه لوبيز، وهذا الشيء كله ثابت في المحكمه. ثالثا ان الارض اللي تخطف ومات فوقها المهدي بن بركه هي ارض فرنسيه. رابعا ان التقنيات باش تخفات جثه المهدي رغم البحث بالكلاب البوليسيه المدربه كتعدى حدود علوم معلومات الشرطه العلميه بفرنسا براسها، يعني اخفاء الجثه كان فوق استطاعه حتى المغرب. وهنا يمكن نشموا ريحه CIA او السيا ولا الموساد اللي معروف مستواهم في هذا المجال. خامسا ان الكولونيل دليمي مدير الامن الوطني اللي المفروض شارك في الجريمه سلم راسه لفرنسا حيث عارف راسه بريء من التهم اللي لبست ليه الحكومه والصحافه الفرنسيه، لكن القضاء الفرنسي برئوا في الوقت اللي دان بوليس فرنسا ورجال مخابرات فرنسا بالحبس النافذ، والقضاء الفرنسي كنعرفوا انه نزيه ما غاديش يجي ويجامل سمعه المغرب على حساب بلاده. سادسا ربما يقول قائل راه نفس القضاء اللي كتقول عليه نزيه دان افقير في القضيه وبالمؤبد، لكن افقير ما مشاش بقرار من الحسن الثاني حضر المحاكمه. الحسن الثاني الله يرحمه برر القرار ديالو في واحد الرساله لديغول نشرها احد مساعدي وزير الخارجيه الفرنسي انذاك. قال الحسن الثاني الله يرحمه باللي انا رفضت نصيفط افقير للتحقيق في فرنسا لهذه الاسباب. السبب الاول كتربطني اتفاقيه التعاون القضائي مع فرنسا اللي كتقول خصني قبل ما نرسل لكم اي متابعه من طرف قضائكم تضبط عندي في المغرب خصني توصل بالملف الكامل ديال القضيه اللي موجهه له التهمه بخصوصها، وفرنسا رفضت ترسل للمغرب ملف بن بركه. وهذا ايضا سؤال كبير، علاش فرنسا ما عطاتش المغرب ملف بن بركه رغم طلبي لذلك؟ اذا كيفاش بغيتوني نفعل التعاون وانتم ما احترمتوش القانون؟ السبب الثاني قال لهم ما يمكنش نقرا في الجرائد ديالكم بان دوغول طلب من الملك المغربي قيل وزير الداخليه افقير ويسلموا لفرنسا المتابعه ديالو قضائيا، عاد يجي سفير فرنسا من بعد يقدم لي طلب دوغول، انا خصني نتوصل بالطلب قبل ما يوصل للصحافه، فكرامه المغرب بلادي وكرامتي ما تسمحليش نقوم بذلك. سابعا واش كاع هذه صدفه ان بزاف من الناس اللي كانوا كيوجدوا راسهم المؤتمر القارات الثلاث وكانوا كيتلاقاو مع بن بركه وضد الامبرياليه ومزعجين لامريكا اغلبيتهم كلاو لاصا سنه 1965 ولا السنوات القليله اللي من بعدها؟ فمثلا سوكارنو ديال اندونيسيا وقع عليه انقلاب في نفس السنه في 1965. اكس مالكوم الاسود اللي كان كيطلب من السود امريكا يتحرروا من البيض وكان كيتلاقى بن بركه التغتال في نفس السنه. بن بله اللي كان فاتح الجزائر تنسيق المؤتمر ضد امريكا انقلب عليه بومدين واعتقلوا في نفس السنه في 1965. كانت اشياء اخرى، كانت امريكا كان لازم تفتعل
اي شيء باش احمد بن بلال لا يبقى في الحكم، لان انا ما راودتنيش امريكا، او اليوم ما راودتنيش، ونبقى الى الابد انا عدو امريكا، لان نشوف العله فيها، كل العله فيها قابل قتل. يعني امريكا لها دور في ابعادك عن السلطه في الجزائر؟ اول برقيه تأييد اللي عملوا العمل جت من امريكا. اول برقيه تأييد؟ اول برقيه تأييد من امريكا لانقلاب بومدين ضدك كانت من امريكا. نعم. معنى ذلك ان امريكا كانت على علم او على دعم لا ما نمشيش لهذا، والله خلينا ما ندخلوش في التفاصيل الداخليه. الزعيم الفيتنامي تم الانقلاب عليه في نفس السنه، وهو كان من احد الممولين للمؤتمر. فيديل كاسترو خرجت ليه ثوره كبيره كانت غادي تسقط الحكم ديالو وما تغلب عليها غير بالقمع والقتل في نفس السنه. ايضا تشي غيفارا تقتل في 1967 من المخابرات الامريكيه. مارتن لوثر كينغ تقتل ايضا في 1968، واخرون من افريقيا واسيا ما خرجتش القضيه ديالهم على خير. وهادو كلهم كانوا مشاركين مع بن بركه في التحضير وتمويل مؤتمر القارات الثلاث اللي ضد الامبرياليه الامريكيه. À Alger, Ben Barka se lie avec un autre protégé de Ben Bella, un juif égyptien, communiste en rupture de banc, exilé, apatride, qui dirige un réseau de solidarité internationaliste, Henri Curiel. Ils étaient faits pour s'entendre. Curiel sera assassiné à Paris 13 ans après Ben Barka. Ces assassins n'ont jamais été retrouvés. اذا القضيه فيها امريكا وتصفيه الحسابات، لان الحسن الثاني الله يرحمه ما غاديش يعاقب كاع الناس اللي كانوا مع المهدي وعرفوا نفس المصير. ثامنا في 1976 اعترفت امريكا باللي كتملك ارشيف فيه 1800 وثيقه تتعلق بقضيه بن بركه و300 صفحه مكتوبه، ومع ذلك لحد الساعه باقا سريه، علما ان امريكا كترفع السريه على وثائق الارشيف ديالها عاده بعد مرور 30 سنه، لكن الامر اختلف بالنسبه لقضيه بن بركه. تاسعا بعد مقتل بن بركه قال عبد الرحيم بوعبيد باللي بينه وبين الحكم روح بن بركه، لكن في الاخر لا هو ولا عبد الواحد الراضي ولا عبد الرحمن اليوسفي ولا محمد الحبابي ولا غيرهم ولاو كيقروا باللي مقتل بن بركه داخله فيه دول اخرى، وكان فوق ارض فرنسا اللي حتى هي متكتمه على الموضوع. خلاص القول قضيه المهدي قضيه الله بوحده اللي عارف شكون صاحب دعوتها، لكن كل الاشارات كتقول باللي ريحه المخابرات الامريكيه عاطيه فيها، وما يمكنش فرنسا وامريكا يبقاو متكتمين على ارشيف الملف لحد الساعه فقط حبا او خوفا من الحسن الثاني رحمه الله. في نهايه ملف بن بركه، وانا كنعرف ان كلامي غادي يزعج الاخوه اليساريين، لكن هذه هي الحقيقه وما نقدروش نخبيوها. السؤال اللي خص يطرح اي مغربي على راسه هو شكون اللي قدم اكثر للمغرب؟ المهدي بن بركه اللي حط يده في يد اعداء المغرب من امثال بن بلا، بومدين، عبد الناصر، فيديل كاسترو، اولا الحسن الثاني اللي وحد المغرب وقدر يوصلنا المغرب اليوم مستقر وامن. الحكم لكم ونتمنى تلقاو الجواب. بعد داك الشيء تخطف قبل من السيجابي الاختطاف ديال بن بركه الحقيقه اللي ندموها واللي بغاوه هما الامريكانيين لا سيا طويله، هذه خطابه طويله. كيف ندموه؟ لانه مهدي بن بركه كان خطير على الامريكانيين، ولا سيما على الكابيتاليزم كله في لا غير فرواد، في الحرب البارده كان خطير على الامريكانيين، لانه غادي نوض افريقيا وامريكا اللاتينيه واسيا ضد مصالح الامريكيه، وغادي تكون منفعه لمن الاتحاد السوفيتي. ولذلك الاتحاد السوفيتي قرر انه يشارك في الاتري كونتينونتال، يجي لافان. وكثر من هذا الشيء هذا اللي ما عرفش الناس انه اتفق مع مهدي بن بركه انه ماشي ضمنه سياسيين الاتحاد السوفيتي يتصالح مع الصين، لان حتى الصين كانت بغيت تحكم في افريقيا، تسيطر على افريقيا. وهذا اتفقوا بزوج، واكثر من هذا الشيء يدفع له بالسلاح. تمول الصين تمول واتفق مع شي غيفارا اللي كان مشى لامريكا اللاتينيه. لذلك الامريكيين حسوا انه هذا خطر وما بغاوش يكون 6 جانفي، اذا خطفوه باش ما تكونش في جانفي. السمع ما كانش باش يجتمعش مع الاتحاد السوفيتي ما كانش كان اجتماع في الهافان
6 جانفي، ولكن فشل، كلشي فشل. كلفوا افقير امريكانيين بالتشفاق. انا جايه اصبر، كلفوا افقير واكثر من هذا الشيء داك ما عارفين شي. قبل من الاختطاف السوق امريكانيين لو كاب 1 لو كابيني 1 اللي ضم الاختطاف لو كاب 1 شكون اللي كتمشيه؟ ثلاثة امريكانيين، لو كولونيل لاسيا، لو كولونيل مارتان، لو كولونيل ستيف، اي واحد الاوتر كولونيل نسيت سميتو، هما اللي كنت يمشيو. وهذا الكولونيل مارتان هو كل نهار كتيسيب تقرير لاسيا على القضية مهدي بوبكر، كل نهار ملي تأسس إذن مارتان، كولونيل مارتان لاسيا كان يسيب تقرير عليهم كل نهار على المهدي بوبكر.